نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: أفأمن الذين مكروا عملوا السيئات من قبل، يعني نمرود بن كنعان وغيره من الكفار، أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون، أو يأخذهم بالعذاب في تصرفهم في الأسفار. وقال ابن عباس في اختلافهم، وقال ابن جريج في إقبالهم وإدبارهم، فما هم بمعجزين بسابقين الله. أو يأخذهم على تخوف، والتخوف التنقص، أي ينقص من أطرافهم ونواحيهم الشيء بعد الشيء حتى يهلك جميعهم. يقال: تخوفه الدهر وتخونه إذا نقصه وأخذ ماله وحشمه. ويقال: هذا لغة بني هذيل. هذه لغة بني هذيل. نعم. وقال الضحاك والكلبي: من الخوف، أي يعذب طائفة فيتخوف الآخرون أن يصيبهم مثل ما أصابهم. فإن ربكم لرؤوف رحيم حين لم يعجل بالعقوبة. قوله عز وجل: أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء، قرأ حمزة والكسائي بالتاء على الخطاب، وكذلك في سورة العنكبوت. والآخرون بالياء، خبرا عن الذين مكروا السيئات إلى ما خلق الله من شيء من جسم قائم له ظل يتفيأ. قرأ أبو عمرو ويعقوب بالتاء والآخرون بالياء. ظلاله أي تميل وتدور من جانب إلى جانب، فهي في أول النهار على حال ثم تتقلص، ثم تعود في آخر النهار إلى حال أخرى سجدا لله، فميلانها ودورانها سجودها لله عز وجل. ويقال للظل بالعشي فيء، لأنه فاء أي رجع من المغرب إلى المشرق، فالفيء الرجوع والسجود الميل. يقال: سجدت النخلة إذا مالت. قوله عز وجل: عن اليمين والشمائل سجدا لله. قال قتادة والضحاك: أما اليمين فأول النهار، والشمال آخر النهار، تسجد الظلال لله. وقال الكلبي: الظل قبل طلوع الشمس عن يمينك وعن شمالك وقدامك وخلفك، وكذلك إذا غابت، فإذا طلعت كان من قدامك، وإذا ارتفعت كان عن يمينك، ثم بعده كان خلفك، فإذا كان قبل أن تغرب الشمس كان عن يسارك، فهذا تفيؤه وتقلبه وهو سجوده. وقال مجاهد: إذا زالت الشمس سجد كل شيء لله. وقيل: المراد من الظلال سجود الأشخاص. فإن قيل: لما وحد اليمين وجمع الشمائل؟ قيل: من شأن العرب في اجتماع العلامتين الاكتفاء بواحدة، كقوله تعالى: ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
وقوله يخرجهم من الظلمات إلى النور. وقيل اليمين يرجع إلى قوله ما خلق الله، ولفظ ما واحد. والشمائل يرجع إلى المعنى وهم داخرون صاغرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض، إنما أخبر بما لغلبة ما لا يعقل على من يعقل، لغلبة ما لا يعقل على من يعقل في العدد. والحكم للأغلب كتغليب المذكر على المؤنث. من دابة أراد من كل حيوان يدب. ويقال السجود الطاعة. والأشياء كلها مطيعة لله عز وجل من حيوان وجماد. قال الله تعالى قالتا أتينا طائعين. وقيل سجود الأشياء تذللها وتسخرها لما أريدت له وسخرت له. وقيل سجود الجمادات وما لا يعقل ظهور أثر الصنع فيه، على معنى أنه يدعو الغافلين إلى السجود عند التأمل والتدبر فيه. قال الله تعالى سنريهم آياتنا في الآفاق. والملائكة خص الملائكة بالذكر مع كونهم من جملة ما في السماوات والأرض تشريفا ورفعا لشأنهم. وقيل لخروجهم من الموصوفين بالدبيب إذ لهم أجنحة يطيرون بها. وقيل أراد ولله يسجد ما في السماوات من الملائكة وما في الأرض من دابة، وتسجد الملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم، كقوله وهو القاهر فوق عباده ويفعلون ما يؤمرون. أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي أنبأنا محمد بن سمعان حدثنا أبو بكر محمد بن إبراهيم الشعراني حدثنا محمد بن يحيى الذهلي حدثنا عبيد الله بن موسى العبسي حدثنا إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن مجاهد عن مورق عن أبي ذر قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن مورق عن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. أطت السماء ولحق لها أن تئط، والذي نفسي بيده ما فيها موضع 4 أصابع إلا وفيه ملك يمجد الله، ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، وما تلذذتم بالنساء على الفرشات ولصعدتم إلى الصعودات تجأرون. قال أبو ذر يا ليتني كنت شجرة تعضد. رواه أبو عيسى عن أحمد بن منيع عن أحمد بن منيع عن أحمد بن منيع عن أبي أحمد الزبيري عن إسرائيل وقال إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل أفأمن الذين مكروا السيئات يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. يذكر الله عز وجل في هذه الآيات إمهاله الكفار المستوجبين العقوبة، ويذكر أيضا أمنهم من العقوبة وهي قريبة منهم وهي قريبة الوقوع فيهم، كما أوقع الله عز وجل عقوباته بالسابقين بالخسف وغيره، كما قال تعالى فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأنكر عليهم الله عز وجل أمنهم من عذابه، كما قال تعالى أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. وقوله أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدون لكم وكيلا. وقوله أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
ومكر السيئات، أفأمن الذين مكروا السيئات، في هذه الآية أي عملوا السيئات وحملوا الناس عليها وصدوا عن الحق الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى في ذكر محاجة المستضعفين من الذين كفروا للمستكبرين الذين مكروا بهم حتى استجابوا لهم. قال تعالى: وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وهذا الوعيد قد أوقعه الله عز وجل بمن سبق، فخسف بقارون الأرض. وجاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: بينما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه مرجل جمته إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. وقوله جل وعلا: أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون، أي يقع عليهم العذاب بغتة كما وقع في الأمم السابقة، قوم نوح وهود ولوط وصالح، كما قال تعالى: قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وقال جل وعلا: ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. وقال جل وعلا: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ثم قال جل وعلا: أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. فالتقلب هنا قيل المقصود به الأسفار، تقلب في الأسفار، فيأخذهم الله عز وجل في أسفارهم. وهذا التفسير مروي عن ابن عباس رضي الله عنه ومجاهد. وقال بعض المفسرين في تقلبهم أي عند نومهم، كما قال تعالى: أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا أو هم نائمون بياتا وهم نائمون. وقيل في ليلهم ونهارهم، تقلبهم يعني في ليلهم ونهارهم، كما قال تعالى: قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. وقوله جل وعلا: وما هم بمعجزين، أي ليسوا بمعجز الله عز وجل أن يصيبهم بعذابه، كما قال جل وعلا: لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. وقال تعالى: وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ثم قال تعالى: أو يأخذهم على تخوف. والتخوف هنا ذكر مفسرون فيه قولين: الأول أن معناه التنقص، وهو مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما ومجاهد. ويذكر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: يا أيها الناس ما تقولون في قول الله تعالى: أو يأخذهم على تخوف؟ فسكت الناس، فقال شيخ من بني هذيل: هي لغتنا يا أمير المؤمنين، التخوف التنقص. قال عمر: أتعرف العرب ذلك في أشعارها؟ قال: نعم. قال: شاعرنا أبو كبير الهذلي يصف ناقة تنقص السير سنامها،
يعني السفر. إنما الإبل إذا سافرت فإنها تأكل من سنامها، يعني الرواحل التي تستعمل للطريق تأكل من سنامها فيضعف سنامها. هنا قال شاعرنا أبو كبير الهذلي: يصف ناقة تنقص السير سنامها بعد تمكه واكتنازه، يعني بعد أن كان كبيرا. تخوف الرحل منها تامكا قردا كما تخوف عود النبعة السفن. تخوف الرحل منها تامكا قردا كما تخوف عود النبعة السفن. ومعنى البيت أي تخوف الرحل الذي هو السفر وطول السفر، منها تامكا يعني سنامها. التامك هو المكتنز بالشحم، السنام المكتنز بالشحم. قردا كما تخوف يعني كما تنقص عود النبعة السفن. والنبعة والسفن هو الآلة التي ينجر بها النجار الخشب، فيضرب بها الخشب حتى يهيئه للعمل، فهو ينقص من الخشب الزائد بهذا السفن الذي يسمى السفن. فهذا معنى البيت، وهو موافق للتنقص، وهو لغة هذيل، وقد ذكره الإمام البغوي أن هذا من لغة هذيل، كما تخوف عود النبعة السفن. فقال عمر رضي الله عنه: أيها الناس عليكم بديوانكم. الشعر يعني الشعر، عليكم بديوانكم فإن فيه تفسير كتابكم ومعاني كلامكم. وهذا يدل على أهمية الشعر في معرفة اللغة ومعرفة ما جاء في الكتاب. فهذا عمر رضي الله عنه لما سأل وأجابه الهذلي على أن هذه معروفة من لغتهم، قال أراد أن يستشهد على ذلك بالشعر، فاستشهد بأحد شعراء هذيل بهذا البيت، فأقره عمر رضي الله عنه، وأمر الناس أن يكون لهم عناية في الشعر. ولذلك ينبغي لطالب العلم أن يعرف هذه المعاني، وأن يقرأ في الأشعار التي يعني تزيد معرفته باللغة. فقال عمر رضي الله عنه: أيها الناس عليكم بديوانكم، في الشعر يعني، فإن فيه تفسير كتابكم ومعاني كلامكم. وتامك من تمك السنام يتمك، فهو تامك إذا طال واكتنز وارتفع. والسفن والمسفن ما ينجر به الخشب، أو ما يكون مع النجار من آلة ينجر بها الخشب. والقول الثاني في معنى تخوف بمعنى الخوف نفسه معروف، فإن الله عز وجل يأخذ القرى قرية بعد قرية، فإذا أخذ قرية فإن القرية الأخرى تخاف فيأخذها وهي على تخوف. وهذا المعنى الثاني من معاني قوله تعالى: أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. وقوله فإن ربكم لرؤوف رحيم إذ لم يعجل الله سبحانه بالعقوبات، بل أمهل للتوبة وللرجوع، فهو سبحانه يمهل ولا يهمل. فإذا أمهل يمكن أن يتوب العبد، وقد دعا الله عز وجل من قتل أولياءه إلى التوبة، فقال
في سورة البروج لما ذكر الذين قتلوا المؤمنين وفتنوا المؤمنين والمؤمنات، فقال إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. فقوله ثم لم يتوبوا دعوة لهم إلى التوبة، فلو تابوا لتاب الله عليهم. وهنا قال فإن ربكم لرؤوف رحيم، إذ يمهلهم الله عز وجل ولم يأخذهم يعاجلهم بالعقوبة لمن أراد أن يتوب ويرجع، فله المهلة في ذلك، فهذا من رأفته ورحمته سبحانه. ثم قال تعالى ولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا وهم داخرون، ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. يخبر الله تعالى في هذه الآيات عن عظمته سبحانه التي خضعت لها جميع المخلوقات ودانت لجبروته الأرض والسماوات، فأشار إلى أن كل ما له ظل يتفيأ يعني يرجع ويزيد وينقص، ذات اليمين وذات الشمال أي في الصباح وفي العشي، فإنه ساجد بظله لله تعالى، كما مر معنا في سورة إيش؟ في سورة الرعد عند قوله تعالى ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال، وظلالهم بالغدو والآصال. فالظل هذا الذي نراه للأجسام بسبب الشمس في النهار هذا آية من آيات الله عز وجل، وقد ذكره الله عز وجل في كتابه بقوله ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. هذا الظل والظلال تسجد لله عز وجل، فتسجد جميع الأجرام الأجسام ويسجد معها ظلالها لله عز وجل، حتى قيل وقد مر معنا في سورة الرعد إن المؤمن ليسجد ويسجد معه ظله لله تعالى، أما الكافر فيسجد ظله دونه، هو لا يسجد لكن ظله يسجد لله عز وجل، كما أخبر الله تعالى عن سجود المخلوقات في آية الحج في قوله تعالى ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. فهذا السجود عظيم، هو خضوع لله عز وجل وتذلل بين يديه، ولذلك أكرم الله هذه الأمة فلم يجعلها تسجد لغيره. وذكر الله عز وجل السجود في القيامة فقال يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم تراقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فالذي يسجد في الدنيا لله عز وجل ويعظمه ويستجيب لأمره ويستقيم على طاعته يسجد في الآخرة، والذي لا استكبر عن طاعة الله وعن السجود له يذهب ليسجد فلا يستطيع، ويكون ظهره قالبا ليس فيه مفصل، لا يستطيع أن يسجد. هذه من الأمور التي ذكرها الله عز وجل أنها تكون في القيامة، فيسجد لله عز وجل كل من يسجد له في الآخرة. وهذا السجود هو الخضوع لله والتذلل بأن يضع العبد أشرف ما عليه
من وجهه في الأرض لربه سبحانه تعظيما وتعبدا وتذللا لله عز وجل، ويسجد على الأعضاء السبعة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم. والله عز وجل خص الصلاة بالسجود وكرره في الركعة 2 تعظيما له، لأنه أخص أعمال الصلاة السجود. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ففي هذه الآيات يذكر الله عز وجل السجود، حتى الظل يسجد لله عز وجل. فهذه الأجرام وهذه المخلوقات العظيمة كلها تسجد ويسجد ظلالها. كيف يسجد؟ الله أعلم، لكن الله عز وجل أخبرنا فآمنا بما قال ربنا، لكن لا نعرف الصفة التي تسجد هذه المخلوقات لله بها، ولا الظل كيف يكون، لكن الله عز وجل أخبر أن هذا الظل يسجد له في الآيتين في سورة الرعد وفي النحل: وظلالهم بالغدو والآصال. وهنا قال: يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. وقوله وهم داخرون أي صاغرون متذللون لله عز وجل. فكل هذه المخلوقات متذللة لله طائعة له. قال ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فهذه المخلوقات كلها السماوات والأرض أتت ربها طائعة مستجيبة متذللة. ثم قال تعالى: ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. فكما أن الظلال تسجد لله تسجد الأجرام، وكذلك الدواب. فكل الجمادات التي تسمى الجمادات وكذلك الدواب التي تدب على الأرض جميعها تسجد لله عز وجل. والدواب هنا المقصود بها كل ما دب على الأرض غير الإنسان. في هذه الآية غير الإنسان، كما قال تعالى: وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. أما الإنسان فهل كل إنسان يسجد لله؟ لا، هذا ذكره الله عز وجل في سورة الحج فقال: ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب. ثم قال جل وعلا: وكثير من الناس ممن استجاب لله عز وجل فسجد لعظمة الله. وكثير الذي استكبر ولم يسجد لله عز وجل. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. فالذي لم يسجد ولم يستجب لأمر الله فإن الله عز وجل قد أهانه. ومن سجد لله وتذلل لله فإن الله عز وجل يرفعه. فقال: ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. ثم خص الملائكة عليهم السلام بالذكر لشرفهم، فهم مطيعون لله ساجدون لعظمته لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، كما أخبر الله تعالى عنهم، وكما جاء في الحديث الذي ذكره الإمام بغوي رحمه الله: إني أرى ما لا ترون، برواية الترمذي: أطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على فرش ولا خرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. شاهد من الحديث: ما فيها يعني في السماء موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى. فالملائكة سجدا لله يسجدون لله عز وجل.
ثم قال تعالى: وهم لا يستكبرون، أي الملائكة الكرام عليهم السلام، كما قال تعالى عنهم في آية أخرى: وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. وقوله تعالى: يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون، هذا وصف آخر وصف الله عز وجل به ملائكته عليهم السلام، بأنهم معظمون لله، خائفون منه، مطيعون له، كما قال تعالى في آية أخرى عن الملائكة الكرام: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولما كان إبليس ليس من جنسهم وقع منه العصيان، كما قال تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فإبليس ليس من جنس الملائكة، وإن كان قد أمر معهم بالسجود لآدم. ولقد سمعت أحد الجهلة ممن سلك طريق البدعة يقول إن العلم يدعو إلى الكبر، لذلك لما كان جبريل أعلم الملائكة تكبر، فجهل هذا القائل بالمقدمتين. المقدمة الأولى وش؟ قوله إن جبريل من الملائكة فليس من الملائكة، إن إبليس من الملائكة فليس إبليس من الملائكة بل هو من الجن. ها؟ إيه لا عفوا غلطت جيد. فالله عز وجل ذكر أن إبليس ليس من الملائكة في قوله: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. هنا الله عز وجل أمر الملائكة بالسجود وإبليس معهم، لكن ليس منهم، فليس من جنسهم، لأن الله عز وجل أخبر عنهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فلا يمتنعون أبدا عليهم السلام، لا يمتنعون. لكن إبليس ليس منهم وإنما من الجن. وكما قلت أن أحد الجهلة من المبتدعة ممن سلك طريق البدعة قال في مجلس، قال إن العلم يدعو إلى الكبر، ولما كان إبليس أعلم الملائكة تكبر فلم يستجب لأمر الله بالسجود، فأخطأ بالمقدمتين، يعني بقوله أن إبليس من الملائكة وليس من الملائكة، وأخطأ بقوله إيش؟ أن العلم يدعو للكبر، فالعلم يدعو إلى التواضع، فإن من العلم الآيات والأحاديث التي تدعو إلى التواضع، والعلماء الصادقون المتبعون لهدي النبي صلى الله عليه وسلم هم أكثر الناس تواضعا. فهذا القول منه قول باطل، ويريدون بهذا القول صرف الناس عن العلم الشرعي، عن العلم، يريدون أن يصرفوا الناس عن العلم. فنسأل الله العظيم أن يسلك بنا طريق الذين أنعم الله عليهم، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح والفقه في الدين، وأن يميتنا على الإيمان والسنة، وأن يعيذنا من البدعة، إنه قريب مجيب. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قول الله عز وجل: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.